عايزه اقول لكم البطرمان ده طول ما هو عندي في المطبخ انا بحس بالامان. ايوه هو بطرمان المش او الجبنه القديمه. عايزه اقول لكم يا بنات بقى ده ادمان عندي. النهارده قررت اعمله لكم بكوبايه لبن. هو المش هعمله لك بكوبايه لبن واحده وما شاء الله هنعمل البطرمان ده. هنقول لك ازاي، هقول لك على مكون سحري بضيفه عليه بيطلع معايا ما شاء الله احلى مش. عايزه اقول لكم بجد هتجربيه وتدمنيه وحلو جدا. وبقى ايه لو عندك بقى اي حته جبنه بقت عندك اي حاجه بتحطيها على طول، وفعلا فعلا ده اللي بيلم الخير بتاع البيت. والله العظيم يا بنات انا ما بقدرش استغنى عنه. نقول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وعايزه اقول لكم بقى بكوبايه لبن واحده عملت لكم المش الجميل القمر ده، وسهل جدا. وعايزه اقول لكم مش هتقدري تستغني عنه. نقول بسم الله ونبدا يلا على الوصفه على طول. بس قبل ما نبدا ما تنسيش تحطي لي لايك واشتراك وكومنت حلو. ولو اول مره تشوفيني لفي لفه في القناه واشتركي وفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. النهارده بقى هنعمل المش البيتي في البيت بطريقه سهله جدا جدا. المش البيتي غير المش التاني. المش التاني بيبقى يعني بياخد حاجات اصعب، لكن ده المش البيتي سهل جدا، مقاديره بسيطه جدا ومقاديره في البيت وكوبايه لبن زي ما قلت لك. هنعمل العظمه دي. نقول بسم الله ونقول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد ويلا بينا نبدا على الوصفه. معايا هنا 5 6 فلفل الحامي ده الشطه، وده اساسي معانا. ماشي هنضربهم نحطهم كده في الخلاط ونحط كوبايتين من اللبن. كوبايتين من اللبن، اللبن عادي بدرجه حراره الغرفه يا بنات. هضربه كويس قوي في الخلاط وهرجع اقول لكم هنعمل ايه تاني. هنضرب الفلفل واللبن مع بعض. وهنا بقى عندي مرطه. المرطه دي كانت حبيبتي يعني جايباها لي كده من البلد، واحده حبيبتي، فهعمل بقى بيها. وعايزه اقول لك لو ما عندكيش تقدري تستغني عنها، بس هي بتعزز الطعم. شايفين لونه تحفه ازاي؟ انا بحاول اوريكي لونه حلو جدا. وكمان بتقل المشي بتاعك بيبقى تقيل وحلو كده ورابط بيربط. هحط كده كوبايه من المرطه. تمام. طب انا ما عنديش مرطه يا فاتن، عادي من غير مرطه تقدري تعملي الوصفه دي، بس لو عندك طبعا هتدي طعم حلو للمشي بتاعك. هحط كده وهضرب كويس قوي. وعندي بقى ايه، عندك حته جبنه ناشفه، عندك بواقي جبنه، جبتي علبه جبنه ولادك ما حبهاش حطيها برضو في قلب الخلاط. هنضرب كله مع بعض. ليه التركايه دي؟ عشان دي انا عايزه المشي بتاعي يبقى تقيل ما يبقاش زي الميه، هيربط معايا ويبقى تقيل. اي نوع جبنه عندك حطيها، اي جبنه ناشفه، حتى لو الجبنه نشفت منك ومش عارفه تعملي فيها ايه هتعملي بيها الوصفه دي. ضربت بقى كله في الخلاط. كان عندي كده بواقي جبنه ومش عارفه نشفت مني ما استحرمت ارميها، فرحت بقى حاطه في الخلاط كده وضربه كله مع بعض وطلع المش القمر ده. شايفينه؟ عايزه اقول لكم تحفه. تقدري بقى تكتري الفلفل، تقدري تقلليه. انا ما حطيتش فلفل كتير لاني هحط شطه حمراء تاني. عايزه اقول لكم بجد طعمه تحفه. شايفين لون المش عامل ازاي؟ تقدري بقى تحطي فلفل احمر، فلفل شطه. انا بحط القرون الفلفل الصغيره الجميله دي. عايزه اقول لكم بعد فتره باكلها مع المش تحفه حلوه قوي. طبعا الناس اللي بتحب ما بتحبش السبايسي تبعد خالص عن الوصفه دي، لان انا عشاق الفلفل او الحاجات السبايسي. فبحب بقى كده احط فيها الفلفل الصغير ده فلفل فلاحي. كنت جايباه من واحد فحطيت فيها كام قرن كده. طيب انتي تقدري تقطعي فلفل طرنشات كده وتحطيه. تقدري تعملي من غير فلفل خالص، بس ظبطي الملح. حطي هنا كميه ملح محترمه عشان المش بتاعك ما يبص منك. لو المش قليل الملح مش هيظبط معاكي. ظبطي الملح حسب الرغبه. تمام كده. طيب انا بقى عندي اي نوع جبنه في التلاجة حطيها في قلب المش كده، ارميها كده. جبنه رومي حطيها، جبنه علبه جبنه نشفت منك حطيها، مش هيجرى لها اي حاجه. هحط هنا برضك هزود كده اللون والسبايسي بتاعه الشطه كده، واحط شويه شطه حلوين. بس خلي بالك بقى وانتي بتقلبي عشان الشطه ما تجيش لا قدر الله في عينك ولا في مناخيرك. قلبي بقى الشطه كده وانزلي بقى باي علبه نوع جبنه عندك. طيب انا ما عنديش جبنه، اعملي كده وحطيه عندك بقى في التلاجة او في المطبخ عادي من بره، ما بيجرالوش حاجه. حطي بقى فيها جبنه ريش، جبنه ممكن تجيبي جبنه قديمه مثلا تكون اللي هي المعتقه دي، تقومي حاطه فيها عشان يبتدي المشي يحلو معاكي بسرعه لو عايزه تاكليها. بس هو يتاكل كده مش هيقول لا. تعملي جبنه بقوطه بقى وبطاطس محمره وحاجه كده بقى الفطار اللي ايه بتاعنا اللي بنعمله دايما يوم الجمعه، حاجه كده تحفه. انا بقى كان عندي كده جبنه قريش، هبتدي اقطعها بقى واحطها كده. طبعا الجبنه القريش اللي انت بتجيبيها
ما تكونش طريه مهريه، لا تكون ماسكه نفسها كده وحلوه، لان في جبنه قريش بتحسيها طريه قوي، في جبنه قريش تحسيها ماسكه نفسها. احنا عايزين اللي ماسكه نفسها، عشان دي الطريه بعد شويه بتلاقيها دابت في قلب المش وما بتكونش موجوده. تمام. جودي بقى المش زي ما انت عايزه تحطي ورق غار حطي، عايزه تحطي شطه تاني حطي، عايزه تحطي فلفل احمر حطي، براحتك خالص. لكن هي دي الوصفه الاساسيه، وزي ما قلت لكم ده مش المش الفلاحي اللي احنا بنجيبه من الفلاحين، ده المش البيتي اللي احنا بنعمله السريع. حلو جدا جدا وبسيط، مش هياخد وقت منك. وهنزل بقى بالجبنه بتاعتي، اي نوع جبنه زي ما قلت لك. طبعا هو الاساسي الجبنه القريش. انا بقى جبنه عندي بيضه ما عجبتنيش طعمها، اقوم حطاها، عايزه اقول لك هتحلو وتبقى جميله. بعد كام يوم هتطلعيها وتاكليها هتلاقيها طعمها بقى حلو المش بجد. الطريقه دي حلوه جدا جدا، وما بيبقاش حراق قوي، ما تقلقيش. وطعمه بيبقى مختلف عن المش التاني. انا بصراحه ما بقدرش استغنى عن البطرمان ده. شايفين بقى المش عامل ازاي؟ كلنا بنحب الجبنه القديمه، فعملته لكم النهارده بابسط طريقه. وعايزه اقول لك بجد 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 انا بحس بالامان بالبطرمان ده عندي. ازاي ما يكونش عندي في المطبخ؟ يعني اول ما يخلص، لاني بفرق لحبايبي وبدي بقى لاصحابي وكده، اول ما يخلص بعمل تاني. وعايزه اقول لكم بجد بيحبوا المشي بتاعي قوي. وزي ما قلت لك هيلم التلاجة بتاعتك، يعني علبه جبنه نشفت منك هتقدري تعمليه بيها، وتستغني طبعا عن اللبن. اي حاجه هتنفع، مش هيقول لا. هحطه كده بقى طرمان يكون ناشف جدا ما فيهوش ميه، وهبتدي بقى احط المشي بتاعي ولا اروع من كده. هعبي بقى كل البطرمان كده او كل المشي زي ما انتم شايفين. قومي جربيه، لو عندك علبة جبنة كده جبتيها ونوعها ما عجبكش ولادك او طعمها ما عجبكيش، جربي فيها بجد هتدعيلي، ومتأكدة الوصفة هتعجبكم جدا، بسيطة وسهلة. بس ما نقدرش نستغنى عنه في المطبخ بتاعنا، لازما اي بيت مصري فيه بطرمان المش ده اللي بيحس بيه بالامان. عايزه اقول لكم بقى افطار يوم الجمعه ما يحلاش غير بطبق المش ده او الجبنه بقوطه، حاجه كده تحفه والله. الفطير بالعسل بقى، او فطير وعسل وجبنه، حاجه كده لازما اساسي. فدايما بيخلص واعمله. جربيها وان شاء الله تدعي لي. انا عايزه اوريكي لونه عامل ازاي من جوه. حاول اظبط الكاميرا كده واوريكي. بسم الله ما شاء الله، شايفين؟ بجد كمان اللون، يعني الكاميرا ظلمه، اللون احلى من كده وطعمه تحفه جدا. تقدري تاكلي منه في نفس اليوم، وتقدري تسيبيه 3 4 ايام كده لو في جبنه وعايزه تاكلي منها، هتاخد كده من طعم المش. وعايزه اقول لكم بجد حلو جدا. جربوا الوصفه بقى، وما تنسوش اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس وابعتوا قناه وشيروها كتير لاصحابكم واخواتكم، عشان عايزين قناتنا تكبر مع بعض. واكتبوا لي بتتابعوني منين، واكتبوا لي انتوا بتحبوا المش ولا لا زيي. انا اساسي عندي طبق المش البطرمان المش ده في المطبخ.